السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نبدأ معكم واحد السيري ديال لي فيديو نخدمو بيهم دي بروجي en Java EE, Java 2E. Le premier projet là نخدم معكم هو un projet de gestion de tâches. Donc نخدمو هذا الموديل هذا. Donc يكون عندنا un projet contient plusieurs phases et une phase contient plusieurs tâches et un utilisateur intervient sur plusieurs tâches. Et غنزيدو واحد لا table content اللي غادي يغيتي منها لي تروا كلاس هادو projet ou phase ou tâche. Donc un projet غيكون فيه l'ID ديالو, le titre, description, date de création, date finie et l'état ديال le projet. La même chose pour la phase. يكون عندها l'ID ديالها comme identifiant, un titre, la description de la phase, la date de création, غتكون عندها la date finie et l'état plus le projet. مع la relation هذه دابا la relation unidirectionnelle غنديرو كل فاز غادي تنتمي لواحد البروجي. عندنا لا تاش لا ميم شوز غيكون عندها لايدي, لو تيتر, لا ديسكريبسيون, دات دو كرياسيون, لا دات فيني, ايتا plus l'utilisateur qui intervient sur cette tâche plus la phase اش من phase كتنتمي ليها plus هاد l'état. l'état c'est un enum en Java فيها ثلاثة الحالات, يعني فيني ولا اونكور ولا نون كومونسي. فوالا دونك البروجي ديالنا غيكون على هذا الموديل هذا. وقبل ما ندوزو يعني لا بروغراماسيون غادي نشوفو لورغانيزاسيون في الانفورماتيك ولا في الديفلوبمون ولا في اي حاجه. لورغانيزاسيون كتكون هو يعني حاجه مهمه في سميتو في الديفلوبمون. تورغانيزي الحوايج ديالك, يعني اي حاجه كديرها خصك تورغانيزيها باش تكون هي هذيك. شوف هنايا كنخدم انا دابا بحال كيكون عندك ان دوسي ساند بوكس كيكون فيه كلشي المعلومات ديال لي بروجي ديالك اللي كتخدم عليهم. بحال دابا هنا لي زابليكاسيون كنحط لي زابليكاسيون ديالي اللي كنخدم بهم كامل في الديفلوبمون كنحطهم في واحد الريبرتوار. دونك كنخدم بالجافا, دونك جي ان جي دي كا, نخدم بتومكات, نخدم بإكليبس, اي حاجه كنخدم بها كنحطها هنايا باش ما شي نهار كنقلب على شي حاجه نلقاها فيت في. لي كور اللي كنديرهم على بحال دابا كندير هذا البروجي وبغيت نشوف شي كور اللي عنده علاقه بهذا البروجي هذا كنحطو هنايا. هنا لي زيكزامبل اللي كنخدم عليهم بحال دابا لي زيكزامبل اللي كيتشابهوا مع البروجي ديالي. يقدر الا لقيت شي بروجي بحال نشوفو حتى هو نحطو ونشوف الناس كيفاش كتخدم كيفاش كتقاد الامور ديالها. لي نوت سور لو بروجي ديالك وقت ما عندك شي نوت ولا شي حاجه بغيتي ديرها باش ما تنساهاش ولا هكا كتجي كتزيدها هنايا. لي بروجي ديالك هنايا كترقمهم. بحال دابا لو بروميير بروجي انا عندي هو هذا, هو درتو هنايا. لي فيديو ديالك الا كاين شي فيديو كتستعن به ولا كدير دي فيديو باش على البروجي ديالك كتزيدهم هنايا. بليس لي ورك سبيس, عندك لي ورك سبيس هنايا دابا اللي الا خدمتي باكليبس باغ اكزومبل ولا سبرينغ تولز سويت كتحط لي بروجي ديالك كاملين كتجمعهم في نفس البلاصه. كيكون عندك كلشي دابا بحال عندي هنايا الورك سبيس دابا ديال الورك سبيس ديال اكليبس. اي حاجه كنخدمها في اكليبس كتجي هنايا. بحال هذا الورك سبيس ديال سبرينغ تول سويت, اي حاجه كيجي هنايا. فوالا هادي يعني نقطه مهمه على لورغانيزاسيون. خص اي حاجه كدير خص لورغانيزاسيون خص تكون هي هذيك. المهم في لا فيديو الجاي ان شاء الله غنبداو نبروغراميو هذا الموديل جافا 2
غنخدمو ب غنخدمو ب المهم سي ان بروجي J2E غنخدمو بسبرينغ باش نديرو به l'inversion de contrôle. غنخدمو Maven باش تبقى تجيب لينا لي ديبوندونس pour le téléchargement des dépendances. نخدمو ب Spring MVC في le côté front-end. هنا نخدمو ب Teamleaf comme moteur de template. غنخدمو سيادي ب MySQL par exemple pour la base de données. Hibernate GPA وزيدو المهم اي حاجه غادي نشوفوها في الوقت ديالها. دونك ان شاء الله الفيديو الجايه نبداو لا بروغراماسيون. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.